السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم ملاح وفي صحة جيده. وشكرا على التعليقات، على les commentaires. شوفوا، ما غاديش نطول عليكم، غادي ن répondi على هذيك الفنانة تاع deux balles، تاع 2 دراهم، هذيك اللي سميه روحها مونيا. خسارة اسمك، خسارة اسمك، والله العظيم انا يسموني مونيا. سمعتي؟ طيب سقسيك اختي، مالكي يا مالكي؟ على بالكم البنات، قسما بالله العلي العظيم ماشي ما نعرفهاش، نسمع بهذا الاسم يعني، بصح في حياتي ما نعرفهاش تدير، حتى قالوا لي بلي تمثل. اقسم بالله انا دائما نشوف هذيك اميره تقيه، اميره لقيا، هذيك الباسله اللي بالعسل الحر وما تفوتش. وهي بيسقسيك اختي، ما كي تفرعنتي وخلعتي وخطفتي، شتا كاين؟ ها كيفاش الشعب الجزائري يريق؟ ومن الشعب الجزائري يريق من يشوف وحده يريق. حلا راكي بايره، مع كل احتراماتي للشيرات اللي ما تزوجوش، حلا راهم مخلينك قاعدة هكا. شوفي، انت الوحيده في الممثلات الجزائريات، ولا قالوا لي ممثلتي مثل مسلسل، ماناش عارفه واش من مسلسل، انا ما نتبعش المسلسلات تاوعنا مع كل احتراماتي، لاخاطش نتوما ما تمثلوش. انتم في المسلسل تباني بلي راكي تمثلي، la réalité كاع ما كانش. قولي يا فنانة deux balles، يا فنانة 2 اورو، اولا وقبل كل شيء انا ما نقولش بلي انت مشي شابه، عاديه، زينك عادي، ونأكد لك باللي بلا ما عندكش ال courage تخرجي بلا ماكياج كيما انايا. هكا راني مكسله في فراشي باغية نرقد. انا الثقة في النفس تلعب دور، انا اللي يبغيني يبغيني بخنونتي. سمعتي؟ هذه اولا. ثانيا مدام، باغي نسقسيك، علاه ما تبدليش ال look؟ مازلتي عاقلة على الشعر الاصفر؟ ها انا نحب خاطي مالكي تقولي راكي مديكابياته، ولا تبغي البلازير وتبغي الكوستيمات، خاطره صيبك لابسه costume mauve، خطره jaune، خطره اللي فاتت باللوطو دايرة شابو بالحاشيه تاع الساتان في النهار. ويه، علاه ما تقادريش نفسك؟ مالكم تنخلعوا؟ مالكم غير اللي تروح من بلادها وتسكن في كاش بلاد وتعاشر شي قوم تلف، تبدا بالجزائر هي الاولى. اللي ساكنة في الجزائر وطلع لها الشنا غير واحد الغرام تبدا بالشعب الجزائري هو الاول. مين تعيفوا بلادكم ولاد بلادكم خرجوا منها، هاجري منها. شوفي، كنت باين نمثل لكم، درت لهم la mèche كيما تاعك. باين سقسيك، على بالكي بلي هذيك la mèche، انا رافده التليفون وما مثلت لك هذيك la mèche اللي ديريها انتيا هكا، هذيك démodée. مازلتي عاقلة على ال dégradé وهكا، ولا من les anglaises les rouleaux كيما هكا وشعرك واقف. قلعي غير les pointes، راهم محرقة les pointes عندك، راهم مشوطين اختي. ولا قصي الكوستيمات، تعلمي تلبسي، راكي تقولي فنانه، zéro zéro. شوفي كاع ما تناقشينيش انا، ما تهضريش معايا كاع، كلشي قولي لي عليه الا اللبسه، كعكة وصفر، كي انتي كي تقيا في زوج. مازلتي عاقلة على الكوستيمات والبلازر تاع السبعينات. فاتن حمامه، ها تعايري في سيادك ولا بلادك، لاخاطش ما داوهاش فيك بالك وما قيموكش. بالك يكون des fois انا واميره غاية، اميره تقيا، وهي معها، هي عندها la voiture fumée، يا والحمار وراه يسوق، الجاهل الامي وراه يسوق. خلعتو، قال لك كاع القواطه داروا الواطا وبوطو. تعلمي تلبسي وقلعي ديك la couleur الصفرا راهي تبان مصديه، فهمتي؟ وقلعي دوك الفيستات تاع croisé، راهم la mode، واه رجعوا، بصح ماشي هكذاك. انت ملي نعرفك كنتي لابسه، خطره شفتك مع ديك اميره تقيه لابسه ensemble mauve، costume mauve وصباط مع على بالكي انا نهائيا ما نشوفش فيك نهائيا. تعرفي تعيفي في ال look، zéro اللبسه، الاناقة في جهة وانتي في جهه، surtout من ديري داك الشعر تاعك كيما هكا، ديري راكي ديري له les rouleaux، حاول تجيب باقيش les rouleaux. بنيتي، ها بنيتي، مواكي كيطلع لكم الشنايا ورا قلفت، كيطلع لكم الشنق. ها. هذه هي الجزائر وعلى خرجت منها تعطي حي عليا وها حي عليا. ياه، لو كان نجي نفتش فيك نصيبك عندك سنة اولى جامعي وقيله، نقسم لك، ولا ما دخلتيهاش كاع، ولا اللي بنات الرجالة اللي قراو وتعبوا راهم قاضبين القنات، خدمة في la mairie ما صابوهاش. انا كان في وقت الجزائر لا هربت بال niveau اللي كان عندي، بغيت غير نعمر نكاوي في la mairie ما قبلوش، خاطش الله يهديكم. Vraiment vous avez la dalle، مكبوتين. انا منين كبتو؟ راه كاين غير خوخ في الجزائر حبيبتي، راه كاين غير السم. بنات بلادي وردات، انتي التالية فيهم عينيا. بتلحقي انتي ناديه بن يوسف ها في الزين؟ بتلحقي شحال نعيم عبابسه في الزين؟ انت اخر مرتبه بين الفنانين يا عمري، فهمتي يا قليطه؟ واليوم غير شفت الفيديو خفيف هكا، غدوه نتهلا فيك très bien. اليوم راني عيانه البنات، كنت نرحل كيما قلت لكم، راني راحله، راني سكنت في داري جديدة ان شاء الله. شوفوا على بها راني مفرشه ومتكسله. تا غدوه ان شاء الله ونعمل لكم ان شاء الله جوله. وبالنسبة لاصحاب الباك بغيت نبارك لكم، نقول لكم الف مبروك، ومبروك البنت خويا اشراف اللي ربحت الباك. بغيت نقول لك شرفتينا ومبروك عليك ان شاء الله، وبالتوفيق في كليه الضباط ان شاء الله يا ربي. هذه هي البنات، ما بغيتش نطول عليكم، بغيت غير نعطيها هذا ال message. كي تعرفي كي تتسقمي وتولي تعرفي تلبسي وتعرفي تعلمتوا زوج كلمات فرنسي وليتي ah bon moi j'étais شفتهم ريوق يسيروا لهم، هني من يسيروا لهم ريوق على وحده كيما انتي، ها على la couleur تاع شعرك ولا على ال veste ال mauve ديك ال croisée ولا على ال costume الاصفر. مازلتي تبغي تلبسي الحرير في النهار، تضربي الساتين في النهار يا جدك، زعما وتسوقي في l'auto ضربه فيها ال chapeau، chapeau بالحاشيه. كي تكون الشابو فيه الحاشية نتاع الساتان، انا مازالش la mèche تاعي à côté، في الحاشية تاع الساتان ما يلبسوش الناس في النهار، هذاك في الليل، فهمتيني مادام قليطه؟ تحلبتوا القليطات، ها تحلبتوا. واه ايه، الحق ماشي عليكم، الحق على هذيك البلاد اللي عطاتكم. تهلاو في رواحكم البنات، نبغيكم بزاف، واستنيني غدوه ان شاء الله. اليوم راني عيانه.